عزيزي المشاهد الكريم، هل يمكن رسم وجه إنسان من 5 زوايا في نفس اللحظة؟ فالتكعيبية ليست تشويها، بل طريقة مختلفة لرؤية الحقيقة. وأوعدك عزيزي المشاهد الكريم إنك ستفهم التكعيبية وستتعلم رسم التكعيبية خطوة بخطوة، وستنتقل من التكعيبية إلى التجريد بكل ثقة. ما هي التكعيبية؟ التكعيبية حركة فنية ظهرت في أوائل القرن العشرين حوالي عام 1907، وغيرت جذريا الطريقة التي يرى بها الفنانون العالم. والتكعيبية في أبسط تعريف لها إنها بتقوم على تفكيك الأشياء والأشياء الواقعية إلى أشكال هندسية بسيطة، مثل المربعات والمثلثات والمستطيلات والخطوط المائلة والأسطح المسطحة، ثم إعادة تركيبها في اللوحة بطريقة تسمح برؤية عدة زوايا في نفس الوقت، أي أكثر من منظور للموضوع في نفس الصورة. وتاريخ التكعيبية: بدأت الحركة التكعيبية مع الفنانين بابلو بيكاسو وجورج براك في فرنسا، واستلهموا من الفن الإفريقي والأقنوسي الأقنعة والمنحوتات التي تمثل الأشخاص بطرق هندسية مجردة. وبعد ما ألقينا نظرة سريعة على إيه هي الحركة التكعيبية، والتكعيبية في أبسط تعريف لها، وتفكيك الأشكال واستلهامات بابلو بيكاسو وجورج براك من الفن الإفريقي والفن الأقنوسي من خلال الأقنعة والمنحوتات، تعال معي أيها الفنان المبتدئ، تعال وهات معاك ورق عادي، ورق كانسون، قلم رصاص، أقلام فلوماستر، ألوان خشب أو ألوان أكليريك، مسطرة وده اختياري، وممحاه برضو اختياري، عشان نرسم في الأول وجه واقعي بسيط، وبعد كده نقسمه لمربعات ومثلثات ومستطيلات وخطوط مائلة. وانا استخدمت اقل الخامات علشان ما يبقاش فيه حجة لأي فنان مبتدئ لعملية الرسم والتدريب على الرسم التكعيبي والتكعيبية. وقبل ما انسى معلومة صغيرة ولكنها مهمة، هي أنواع التكعيبية، وفي مقارنة بين النوعين من أنواع الفنون التكعيبية: التكعيبية التحليلية والتكعيبية التركيبية. فالتكعيبية التحليلية ألوانها محدودة، تفكيك شديد، أشكال هندسية دقيقة، بينما التكعيبية التركيبية ألوان أقوى، قص ولزق اللي هو الكولاج، وأشكال أوضح. وجبت لك صورة مج عشان ترسمه في 4 خطوات بأسلوب تكعيبي، وزي ما تشوف في الصورة اللي قدامك. وكمان صور لكراسي
ترسمها بأي طريقة تحب بأسلوب تكعيبي برضو. ودي صورة مباني عمارات مرسومة بأسلوب تكعيبي للتدريب عليها. وده منظر طبيعة صامتة مرسومة بأسلوب تكعيبي برضو للتدريب عليها. وده قناع إفريقي بأسلوب تكعيبي للتدريب عليه برضو. وفي نهاية هذا الفيديو أرجو عمل لايك وشير والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد من فيديوهات قناة رسام الفنون الجميلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.